السلام عليكم، صباح الخير، صباح النور، صباح الحب والسرور. واش حوالكم البنات؟ ان شاء الله تكونوا كامل ملاح وبخير وعلى خير. والله فيديو تاع اليوم تلقاكم كامل هانين ومتهنين، واهم حاجة ال moral يكون طالع. قبل كلش ما ننساوش نصليو على حبيبنا ونبينا عليه افضل وازكى السلام. كما شفتوني هنا راني نغسل في المنظمات هذو تاع الخضرة اللي نحط فيهم الخضرة. كنت خلصت للخضره وجبت نغسلهم على ضربه وحده. لو كان تشوفوا كيفاه لقيتهم في حاله، يعني اللي يطلع ليا هكا يجي على غفلة ولا يقول هذه ما تغسل ما تفرز ما والو. احنا ديما نغسلو وننظمو، امي الله غالب كلش يرجع. هذه هي الدار وهذا هو الروتين، يعني يكون قد ما نخدمو قد ما ننظمو قد ما نرتبو ولا نفرزو يرجع. هذه هي سنة الحياة. واش راح نديرو؟ نغسلو ونسكتو. المهم كيما شفتوني غسلتهم كامل، رغونتهم بيا خلاص، نحيتهم وشللتهم ومن بعد خليتهم ينشفوا. هي المرأة الجزائرية كيما تلقاش واش تخدم تبقى تجبد الخدمة، كل خطرة تجبد كوانة، تفرز تمسح. المهم انا يعني كي نكون غسلت المواعن وفرزت يعني دنيتي كامل، من بعد نبقى نشوف هكا الحوايج يعني اللي نجبد حاجة نغسلها ولا حاجة اللي نمسحها ولا تتخيط. المهم هذه هي، surtout يعني مع الشتا ولا كي يكون الحال بارد نخدمو غير الحاجة السطحية. وهذه هي. وانتم يا بخلاء ولا يا بخيلات، نعود نسميكم بالبخيلات اللي راكم تبخلوا عليا في ال j'aime. ما على باليش علاه، normalement راكم تنساوني، sûrement راكم تنساو، ما كانش حاجة ولا عذر واحد اخر يخليكم ما ديروش ال j'aime. يعني ال j'aime حبيباتي راهي تحفزني وتشجعني وتعاون القناة باه تطلع، يعني يعودوا يشوفوها ناس واحد اخرين ويكونوا اكبر عدد من المتتبعين. surtout كي راني عندي واحد ال problème هكا في القناة عيت نريقليه، عاونوني ب les j'aime حتى ما بين وين نريقلي ال j'aime، عفوا ال problème هذا. قلت لكم والله غير يحفزوني التعليقات تاعكم و les j'aime تاعكم، فضلا وليس امرا اكيد حبوبتي الغاليات. مش راح نحتم عليكم ولا، بصح لا بغيتو زعما ويكون عجبكم المحتوى ولا ما كانش عجبكم، مثلا هكا عندكم كاش تعليق ولا كاش مش نقد، انا مانيش نقول لكم انقدوني ولا، mais نتقبل التعليقات هكا اللي ايجابية، ولا تقدروا يعني كش ما تزيدوا اضافات، ولا كش ما عجبتكمش مثلا طريقه الهضرة اللي نهضر فيها، ولا كش وصفات ولا. المهم خليوا لي تعليقاتكم التحفيزيه والمشجعه. هنا البنات كانت عندي جبت الخضرة اللي كانت خاصتني، شوية طوماطي، شوية شفلور، شوية ال betterave زروديه. المهم نقيتها كيما ال betterave حطيته يطيب، من بعد نقشرو ونحطو في porte-manger. والطماطم كنت مسحتهم، زروديه ثاني، هذا الدبشه يعني نخدم بها على بها، خليتها كيما هاك. وهذه الكابويه البنات كانت عندي شوية كمية كبيرة حطيتها في les sachets. هذو اول مرة يعني ندير l'astuce هذه، ما على باليش لا تستقلي ولا حطيتها في les sachets هذو نحطها في ال congélateur، يعني مش راح تطول بزاف، mais خفت من بعدا غير كي تجمد كي نجي نطيب بها تطلق لي هذاك الماء وتفزد لي ولا ما تجيش بنينه. خليوا لي يعني ارائكم في التعليقات، يعني بالنسبة للناس اللي جربت الطريقة هذه ولا عندها طريقه واحدة اخرى تحتفظ بها. المهم انا درتها التدبيره ولا صلحت لي، وكي نطيب بها ما تطلق لي لا الماء لا والو. راح نقول لكم عليها ونفيدكم بها. وانا مانيش راح نخليها تطول زعما شهرين ولا 3، نطيب بها، ندير شخشوخه، نديرها في البربوش، نديرها في les soupes، surtout تجي بزاف هايلة، يعني اللي ولاتها ما ياكلوش الكابويه ولا ديرها في la soupe تجي ولا اروع. انا والله ما كنت ناكلها، بصح كي نديرها في la soupe تعجبني. وهنايا حبيت نشارك معكم الموسكوتشو، يعني شحال من خطره نشارك معكم الوصفة بالتفصيل وب les détails. هنايا درت 3 عظمات، درت كاس سكر، ربع كاس زيت، ربع كاس حليب، ورشه ملح، زوج paquets خميره، والفرينه درت 2 كيسان. المهم كل وحده دير على حساب الفرينة تاعها، كاين الفرينة اللي تشرب، المهم الفرينة دي عينك ميزانك. ونبقى نزيد في الفرينة غير بشوية، اكيد بعد ما كنت غير بلتها باش ما ديرليش هذوك التكتلات والحبيبات، من بعد تجيني كي طيب تجي مشقة، يجي الشكل تاعها مش مليح. ومن هذا المنبر وقبل ما ننسى حبيت نقول سارة الشاوية ال youtubeurs اللي تعرفوها كامل، غير كيما مسكينة فقدت بنت الأخت تاعها، قولها ربي يرحمها وربي يصبركم ويصبر الأهل تاعها ويجعل قبرها روضة من رياض الجنة. ويجعل مأواها الجنة يا رب العالمين. إنا لله وإنا إليه راجعون. وثاني الطفل كامل سمعتوا، على بالي تكونوا سمعتوا حكايته وقصته، طفل مشاري ربي يرحمه، حتى هو بزاف اثر فيا، يعني ما خلا وين يدي وما خلا يعني حتى علاج، ومع الاخر كي لحق يعني الدواه ولا بالك للطبيب تاعو لحق retard. المهم هذه هي سنة الحياة، وهذه هي كما نقولوا كل واحد وكيفاه كتب له ربي يعيش. ما قدرتش يعني نعبر اكثر من هكا parce que والله غير تاثرت بزاف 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 بالحالة تاعو. كنت يعني نتبعو، يعني كنت نتبع الاخبار تاعو، يعني كي يبرا كيفاش شنو العمليات دارهم. المهم مع الاخر توفى، ربي يرحمه ويجعله حتى هو من اهل الجنة. هنايا البنات كما شفتوا فرغت الاخر الموسكوتشو تاعي في ال moule هذا بعد ما كنت يعني درت له الزبدة والفرينه parce que لصق لي شوية. ومن بعد كنت قسمت العجينة نتاعي ولا قسمتها شوية، درت له خليته ابيض، وهذاك النص درت له مغرف تاع كاكاو وحطيت هكا في النص بشكل عشوائي. وهذه هي يعني جات يعني ما شاء الله جات طالعه 3 حبات بيض. نفس الوصفة ديروها بفرد حبه بيض وتحصلوا على نفس النتيجة. هاي لكم كيفاه جات بزاف هايلة وطالعه وهشه وثاني خفيفة، جات يعني من الداخل تشوفوا في هذوك الفراغات هذوك. كنت درت لها شوية شيكولا، يعني شوية برك ماهيش حاجة، المهم غطيت لها الوجه تاعها، وثاني رشيت عليها شوية سكر glacé هكا، عطيت لها شوية منظر وتزين. اكيد يبقى اختياري، كل وحده واش عندها في الدار، تقدري ديري معجون وديري عليها شوية مكسرات ولا المهم واش عندك، كيما ديري لها التزيين هذا البسيط. انا ديما نحب ندير لها تزيين يكون بسيط، المهم الصح في البنه وحاجه هكا نفرحوا بها وحاجه نتقهواو بها، ولا يجيك ضيف على غفلة ولا تلقى يعني حاجة، وصفات يكونوا سهلين وناجحين. هنا رحت طيبت لها قهوة، مانيش يعني من هذوك اللي يشربوا القهوة بزاف، mais كي تكون هكا حاجة حلوة ولا شغل هكا نحب شفت المسكوتشه كتكون شوية شايحه ولا ناشفة، لازم معها حاجة اتاي ولا قهوة ولا حليب. وهذه هي البنات، ان شاء الله يكونوا عجبوكم وصفاتي اليوم. ما تكثرش وصفات، يعني درت لكم مسكوتشو ومن بعد ندير لكم واحد الاكلة هكا تاع الزواوله تاع بومسقد ونتاع الاخر كيما نقولوا تاع الوحدة كي تكون حاصله ولا ما يكونش هكا واش راح دير ولا ديرها. هنايا البنات دائما مع سلسلة عفوا الاختبارات، ربي ينجحهم ويوفقهم كامل يا رب. انا مع العشية كنت يعني درت مطلع وحطيته يرتاح شوية ومن بعد نطيبو، كي يطيب ندير له هذا مارغرين ولا زبدة من الفوق شوية برك هكا باش يعطيني سطح يكون لامع وثاني تبقى لي طرية. وهذه هي البنات كما قلت لكم، حطيت شوية بطاطا، درت لها شوية فلفل كحل، شوية ملح، الاخر درت شوية فرماج وزوج عظمات وشوية معدنوس، وهذا ما كان. تجي بزاف بنينه وهايله، وكما قلت لكم تاع فطور يعني اقتصادي جدا جدا. وان شاء الله هاك نهار نشاركها معكم يعني بالتفصيل. وهنايا البنات حبيت نشارك معكم هذا الجو يعني الرائع اللي عندنا بزاف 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 ما شفناش، اللهم غيثا نافعا يا رب. وان شاء الله يكون نتلاقاو في فيديوهات اخرين عفوا ان شاء الله.